اكثر ممثلة متعددة الزواج، مثلا متزوجة، ماكو حجي متولي متزوجة 4 مرات، هي متزوجة 6 مرات. شنو 6؟ اكو واحدة متزوجة 11. اوه هاي فريق مال الطوبه. ايش وقت الاحتياط؟ هذا شنو المكونات؟ بصل محموس ومعلب، عسل راشي وزعتر. اكل اكل. لا عيب. ها؟ لا عاد كان زواج حلال شكو. اي بس يعني لعب النفس. بالعافية. لا مو زين. عاشت ايدك. هذا حسين مسوي؟